يبقى في الايزومتريك ريلاكسيشن فيز، في الايزومتريك ريلاكسيشن فيز هي الفيز اللي بيحدث فيها ان الفنتركل ستارت تو ريلاكس، ستارت تو ريلاكس يبدا يرتخي، الضغط في الفنتركل يبدا يحصل له دروب ويصبح اقل من البريشر في الاورطه. طالما الضغط في الفنتركل حصل له دروب واصبح اقل من البريشر في الاورطه، الدم يحاول يمشي في الاتجاه المعاكس، يجد امامه الاورتيك فالف والبلمونري فالف، يقوم كلوجر. يبقى المين ايفنت كلوجر اوف ذا اورتيك اند بالمونري فالفز. سكر احنا ذكرنا ان الكلوجر اوف اني فالف يعمل ساوند، صوت ايه؟ رزع على طول خط كلوجر، يقوم عامل لي السكند هارت ساوند، السكند هارت ساوند. يبقى السكند هارت ساوند ده اسبابه ايه؟ كلوجر اوف اورتيك اند بالمونري فالفز. معنى ذلك انه له مكونين يسموهم تو كومبوننتس، اورتيك اند بالمونري كومبوننتس. تمام؟ المفروض الاثنين يسكروا مع بعض. اورتيك اند بالمونري ايه؟ كومبوننت. As the ventricle continue to relax, البريشر steadily fall، يعني الضغط في الفنتركل يبقى ايه؟ ينخفض، اللي هو هيؤدي الى ان اهو الاتريا. طب والاتريا ما زالت في الدايستول. طب اثناء الكلام ده الفينوس ريتيرن يتجمع في الاتريا، الفينوس ريتيرن يعمل لي الفي ويف، الوي فيف في مين؟ في الاتريال بريشر كيرف، او بيسموه جاجولار فينوس بالس كيرف اللي هو الايه؟ سي في 3 ويفز وفي 2 ديسنت، اكس ديسنت، وبعد الفي دي واحده ثانيه اسمها واي ديسنت، هناخدها بعد شويه. يبقى الاتريا ستيل ان دايستول، الاتريال بريشر كونتينيو تو رايز بسبب الكونتينيوس فينوس ريتيرن، اهو الفي ويف ان اتريال بريشر كيرف. هاويفر الاتريال بريشر از ستيل لور ذان الفنتريكل. ليه ستيل؟ ليه الضغط في الاتريا ما زال اقل من الضغط في الفنتريكل؟ لانه لو تجاوزوا هتنتقل لفيز ثانيه خالص اللي هي الرابيد فيلينج. فلسه في الايزومتريك ريلاكسيشن فيز الضغط في الاتريم اقل من الضغط في الفنتريكل، كميه الدم اللي تجمعت فيه لم تتجاوز او لم تجعل الضغط كافي انه يفتح الاي في فالف. الميترال فالف open at the end of this phase، وفي بدايه الفيز اللي بعدها اللي هي الرابيد فيلينج فيز. يبقى الاوبننج اوف دي ميترال وترايكاسبيد في يفتح في نهايه الفيز دي وبدايه الفيز اللي بعدها. هيمثل ايه؟ هيمثل المين ايفنت في الفيز اللي بعديه. This phase thus represent the beginning of the stall. الايزومتريك احنا ذكرنا ان الدايستول يشمل 5 فيزز بنقولهم تاني اهو. بروتو دايستوليك فيز، ايزومتريك فنتريكولار ريلاكسيشن فيز، رابيد فيلينج فيز، فيلينج من الدم للاتريا للفنتريكل، لازم يكون الفنتريكل مرخي ريلاكسي، وريديوسد فيلينج ستيل برضه نفس القصه، والفيز الاخيره الاتريال كونتراكشن لكي يفرغ الكميه المتبقيه من الدم من الاتريا من الفنتريكل. 5 فيز. يبقى هنا ايه؟ يبقى هنا ده كل ده فنتريكولار دايستول، كل ده فنتريكولار دايستول اهو. يبقى this phase تمثل البيجيننج اوف دايستول، البيجيننج اوف ده. وطبعا احنا خدنا كلمه ايه؟ البروتو دايستوليك اللي كانت قبلها ايه؟ مرحله مؤقته ما بين يعني ايه؟ تمام؟ يبقى البيجيننج and it is the quiescent period between closure of the aortic and the opening of the mitral valve. يبقى اثناء الفيز دي يا بنات يحدث الكلوجر اوف ذا اورتيك اند بالمونري، السكند هارت ساوند رفلي كده علشان لما هي هنيجي جنب بعضها، وحوالي 4% سكند. الفنتريكولار فيلينج فيهم مين ومين؟ رابيد فيلينج وريديوسد فيلينج فيزز والاتريال سيستول 3 فيزز يملوا الفنتريكل صح؟ هم اللي مسالين عن ودول احنا ذكرناهم في الاول اهو. البلاد كونتينيو تو فلو الورد. يبقى دوت ايه؟ الفيز دي خلصت اهي، الفيز دي خلصت اهو. الفيز اللي بعديها بدايتها اوبننج اوف ذا بايت وترايكاسبيد طبعا اهو، دي الفيز اللي بعديها. تمام اهو. الدم اللي في الاتريوم هيتجاوز اهو اوبننج كونتينيو تو فلو فروم ذا بالمونري فينز انتو دي ليفت اتريوم، يرفع الاتريال بريشر رايزز كونتينيوسلي اللي هو الفي اهو، اللي هو الفي. when the ventricular pressure fall below الاتريال بريشر يبقى لاحظ الخط الاحمر المتصل نزل تحت الخط المنجط. الخط الاحمر المتصل يمثل الفنتريكولار بريشر، ضغط الفنتريكل بيضرب مره
قد يصل الى 2 0 3 تمام، ويصبح اقل من الاتريال بريشر. الاتريال بريشر الخط المنقط. في الحاله دي اذا ارتفع الضغط في الاتريوم عن الفنتريكل ينتقل الدم من الاتريوم الى الفنتريكل، يفتح الصمام الميترال والترايكاسبيد، يقوم يندفع الدم من الاتريا الى الفنتريكل، يندفع، يسموه رابيد فيلينج، وبعدين ريديوس ديفين اهو. وين ذا فنتريكولار بريشر فول بيلو الاتريال بريشر، في الحته دي اهي، ان ضغط الدم في الفنتريكل اقل من الاتريوم، فالدم الموجود في الاتريوم يندفع من الاتريوم الى الفنتريكلز عبر الميترال والترايكاسبيد فالف، الاي في فالفز يفتحوا. يبقى في الفنتريكولار فيلينج اللي هو الرابيد فيلينج والريديوس دي فيلينج والاتريال كونتراكشن، الثلاثه لازم يكونوا الاي في فالف مفتوحين. بس هو بيفتح في انهي فيز؟ في الايه؟ في الرابيد فيلينج. يفتح في انهي فيز؟ في الرابيد فيلينج. يعني بدايه الفتح في الرابيد ايه؟ فيلينج، تمام؟ ويحصل الفنتريكولار فيلينج اوكيرز وانس اجين. اتريال بريشر دروب نتيجه لما ينزل الدم من الاتريال الى الفنتريكل يبقى الضغط ايه؟ يبدا ينزل. اند ذس ويعمل لي ما يسمى الوايد ديسنت. يبقى الوايد ديسنت دي سببها ايه؟ سببها نزول الدم، اندفاع الدم من الاتريا الى الفنتريكل. الدم اللي كان متجمع عن طريق الفينوس ريتيرن في الاتريوم فتح مين؟ فتح الصمام الميترال اهو. الميترال فتح اهو. لما فتح اندفع الدم المتجمع في الاتريوم الى الفنتريكل، فعمل لي الوايد السنت. الوايد السنت فيه تمثل انخفاض مفاجئ في ضغط الدم في الاتريوم نتيجه اندفاع الدم من الاتريوم الى الفنتريكل، نتيجه فتح الاي في فالفز لما فتح. والاندفاع ده كان يعمل ايه لو تتذكروا يا بنات؟ اندفاع الدم من الاتريوم للفنتريكل كان يعمل ايه؟ الثيرد هارت ساوند. الله ينور عليك، ثيرد هارت ساوند، ان يعمل اهتزاز في جدران الايه؟ الفنتريكل. دم فجاه نزل من الاتريوم للفنتريكل يعمل اهتزاز فايبريشنز. واي ديسنت ذيس ويف ذيس واز اكسبليند بيفور. تمام؟ النورمال ليفت فنتريكولار فوليوم اند بريشر دي بقى هتبقى تجميع للفوليومز للليفت فنتركل والبرش، وتجميع للاتريال اي سي في، وتجميع للهارت ساوندز، وتجميع للاي سي جي، وتجميع للعلاقه ما بين الفنتريكولار فوليوم وبريشر. تمام؟ اهو العلاقه ما بين الليفت فنتريكولار فوليوم وبريشر بيعمل لي حاجه اسمها لوب، هنشوفها بعد شويه اهو. نورمال الليفت فنتريكولار بريشر ديورنج ذا كاردياك سايكل، اعلى بريشر في الليفت فنتركل 120 اثناء الايه؟ الماكسيمم ايجكشن كونتراكشن الرهيب اللي بيدفع الدم. واقل ضغط في الليفت فنتركل هيبقى من 3 الى 12. هو في بعض تكست بوكس من 0 ل 3. تمام؟ اهو هذا الليفت فنتريكولار، شوفوا هذا اثناء السيست اهو من 0 ل 3 اهو الحته دي، وبعدين حاططها اثناء يظل يرتفع لغايه 80. لما يوصل 81 يحصل الماكسيمم ايجكشن فيز والريديوسد ايجكشن في الاثنين دول، في الحته الجزء ده. تمام؟ لكن بدايه السيستول من قبل الايجكشن اللي هي الازومتريك كونتراكشن. بدايه السيستول. تمام؟ يبقى بدايه السيستول للفنتركل قبل الايجكشن، مش اثناء الايجكشن، قبل الايجكشن اللي هي الازومتريك كونتراكشن. وبعدين حصل الايجكشن لما الضغط في الفنتركل تجاوز الضغط في الاورطه اللي هو 80، فاندفع الدم من الاورطه من الفنتركل الى الاورطه، ارتفع الضغط في الفنتركل وفي الاورطه ل 120 بنهايه، ثم يبدا في نهايه الريديوسد ايجكشن فيز يبدا الضغط ينخفض بقى اهو، يخش في الفيز اللي بعديه بقى. الفيز اللي بعديه الضغط يبدا ينزل اهو، يصبح اقل من 80. عند اللحظه اللي فيها يصبح اقل من 80 يكون في انهي فيز؟ في الايزومتريك ريلاكسيشن فيز، بيصبح فيها الضغط في الفنتريكل اقل من الضغط في الاورطه اللي هو الايه؟ اللي الفالف هي طبعا هو عند 110 بيبدا الضغط ينخفض في الاورطه، بس بسبب المومنتم، بسبب الاستيك ريكول اوف ذا اورطه يحاول ان هو يظل يدفع الدم للامام ما يرجعش. امتى يسكر الاورتيك فالف؟ يسكر عند 80. يسكر هنا المفروض اول ما الضغط، لما جبنا الرسمه اللي كانت هنا ان الاورتيك فالف الاورتيك بريشر يكون 81 والفنتريكولار بريشر يكون ايه؟ 8. في الحاله دي الاورتيك والبلمونري فالفز يسكروا في الايزومتريك ريلاكسيشن فيز. طيب الاستروك فوليوم، طبعا احنا عرفنا ان الاستروك فوليوم هو الفرق ما بين
اند سيستوليك واند دايستوليك. اند دايستوليك 135 ل 140 واند سيستوليك كام؟ 65 ل 70. يبقى الفرق بينهم حوالي كام؟ 70 اهو. اند دايستوليك الماكسيمم فوليوم اهو. هذا الفوليوم اوف ذا فنتريكل، الفوليوم اوف ذا فنتريكل. الاند سيستوليك بيكون الحجم الفنتريكل حوالي 70، والاند دايستوليك حوالي 130 135 او 130، وفي بعض الاماكن 140. الفرق ما بينهم بيمثل الاستروك فوليوم، بيمثل اهو. ده الفنتريكولار فوليوم، الفنتريكولار فوليوم اعلى حجم واقل حجم، ده الاستروك فوليوم. طب الاستروك فوليوم ده حوالي 70 صح؟ طب كميه الدم اللي كانت موجوده كلها في الفنتريكل كام؟ 135 ل 100 او 130 صح؟ ال 70 على اهو زياده الكونتراكشن فورس ريزلتس ان زياده الاستروك فوليوم. يعني السؤال كيف بيتم تغيير الكاردياك اوتبوت؟ بتغيير تو بارامترز، اما زياده في الهارت ريت او زياده في الاستروك فوليوم. هو ايه اللي يحول الكاردياك اوتبوت العادي اللي اثناء ريست ال 5 لتر ده يتحول ل 25 لتر في الماكسيمم اكسرسايز؟ زياده في الهارت ريت بتصل من 70 ل 210 ماكسيمم، وزياده في الاستروك فوليوم. الاستروك فوليوم المفروض الطبيعي على التريست حوالي 65 ل 70. فاثناء بقى زياده الماكسيمم اكسرسايز الاستروك فوليوم دي بتزيد مره، يعني بدل ما هيكون 65 70 ممكن تصل الى 100. تمام؟ ايه بقى الايجكشن فراكشن؟ الايجكشن فراكشن هو كميه الدم التي تم ضخها بالنسبه لحجم الدم الكلي، اللي هي الاستروك فوليوم على الاند دايستوليك فوليوم اهي. نسبه ايه؟ الدم اللي تم ضخه بالنسبه لحجم الايه؟ بالنسبه لحجم الدم المتواجد في الفنتريكل في نهايه الدايستول. طب دي حوالي كام تقريبا؟ 60 ل 65%. سموها ايجكشن فراكشن. الايجكشن فراكشن دي مهمه في الشغل لما تشتغلوا ان شاء الله كده كلينيكال، اللي هياخد فيك تخصص كارديولوجي امراض قلب ومش عارف ايه، بيقوم عامل ايكو للمريض اللي جاي يشتكي من مثلا هبوط وصعوبه في التنفس، ديسنيا وعدم القدره على انه يتنفس، ومع المجهود يصاب بصعوبه في النفس. تمام؟ بنعمل له حاجه بالايكو، بيظهر له حاجه، بنعمل له الايجكشن فراكشن، بنشوفها كده. المفروض الطبيعي من 60 ل 65%. لو قلت معناها الاستروك فوليوم قليل، معناها كميه الدم اللي واصله للتيشو قليله، معناها الفنتركل ضعيف. احاول اعالج السبب. فهمتوا يا بنات طريقه الايه؟ طريقه ازاي المرض بيحصل وازاي بعالج. اهو هي دي الطريقه، علشان ان شاء الله في الكلينيكال تعرفوا تشخصوا وتعرفوا ايه تعالجوا. اهو يبقى دي الايجكشن فراكشن ده مهم جدا، من البارامترز الاساسيه اللي بيتم كتابه تقرير عنه في الايكو. عمل ايكو للقلب يقوم كاتب لك الايجكشن فراكشن كذا، ضروري جدا. الليفت بريشر فوليوم ريليشن شيب ديورنج كاردياك سايكل، ده عامله لوب اهو. ليفت فنتريكولار بريشر مع الفوليوم. الفوليوم على المحور الافقي الهوريزونت اهو. ده حجم مين؟ الليفت فنتريكل، حجمه اهو 50 70 90 110 130، ماكسيمم 130، ماكسيمم 130. وعامل هنا المينيمم 50، المينيمم 150. ده حجم الليفت فنتريكل ايه؟ الليفت فنتريكولار فوليوم. طيب ايه اللي بيحصل في الاند دايستوليك اللي هي ايه الخطوه رقم 1؟ الاند دايستوليك فوليوم اللي هو ده اند دايستوليك فوليوم اهو. هنبدا من هنا في الاند سيستوليك فوليوم عند الخطوه بوينت رقم ايه. المفروض يكون الحجم مثلا من 50 الى 70، هنا مكتوبه 50، مكتوبه 50. يبقى ده حجم الفنتركل في نهايه السيستول. وبعدين الدم يتجمع. طب في حال في نهايه السيستول الميترال فالف هنا اوبن، في اللحظه اللي يفتح فيها الميترال فالف نزول الدم من الاتريم للفنتركل يرفع حجم الفنتركل 70 90 110 120 130 ماكس. عند اللحظه دي نهايه الدايستول اللي هيسكر فيها مين؟ الميترال والترايكاسم. كانت انهي فيز؟ الشاطره تقول اللي بيسكر فيها الميترال والترايكاسم كانت انهي فيز؟ برافو. ايزومتريك ريلاكسيشن فيز ولا كونتراكشن فيز؟ ايزومتريك يا باشا، ايزومتريك كونتراكشن فيز. بلغتوه تمام. ايزومتريك كونتراكشن فيز يا بنات ما تنسوش. الميترال فالف
كلوزز ايزومتريك كونتراكشن فيز، صح؟ يسكر ايزومتريك ايه كونتراكشن فيز. الاند دايستوليك في نهايه الدايستول اللي المفروض بعديه السيستول على طول بعديه. يبقى الحجم الفنتريكل اهو في بدايه الدايستول 50 وصل في نهايه الدايستول ل 100 وايه 130 واللي فيها بسكر فيها الماترال ترايكاسبيد في الايزومتريك كونتراكشن فيز. طيب ضخ الدم فتح هيفتح هنا سكر هنا سكر ايزومتريك الميترال فالف كلوز سكر. لما بسكر اللي بيحصل لما بسكر الميترال فالف اللي بيحصل يحاول ايه الفنتركل انه ينقبض قبل الايجكشن ايزومتريك ايه كونتراكشن، صح؟ يبقى هنا الميترال فالف كلوزز في الايزومتريك كونتراكشن فيز. ايزومتريك كونتراكشن فيز. الايزومتريك كونتراكشن فيز انا ذكرت لكم ان هي عباره عن ايه؟ عباره عن فيز يحدث فيها انقباض فعلي للفنتركل بدون تغير في طول العضله. طب طالما انقباض يبقى التنشن بيزيد. وذكرت لها مثال واضح ان انا لو حاولت ان انا ادف سياره والسياره لم تتحرك من مكان، هل المصل عندي كونتراكتد ولا نوت كونتراكتد؟ التنشن فيها بيزيد. بحاول ادف يبقى هنا الضغط يرتفع في الفنتركل يرتفع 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 حتى في اللحظه اللي يتجاوز فيها الضغط في الفنتركل يتجاوز فيها الضغط في الاورطه، الاورتيك فالف يفتح. بتعادل كام؟ 80 81 اهي. يكون الضغط فيها اللي في الفنتركل يتجاوز قليلا الضغط في الاورطه اللي عندي لحظه ال 80 اللحظه الفيصل هي اللي هي ضغط الدم في الاورطه اللي هي الدايستوليك بلاد بريشر في الاورطه اللي هو 80 ملم اتش جي. في اللحظه اللي بيفتح فيها الاورتيك فالف بيحصل يمين الجيكشن اوف بلاد. البلاد اللي حصل له جيكشن ده انتقل من الفنتركل للاورطه، صح؟ يوم حجم الفنتركل يقل ولا يزيد؟ يقل. حجم الفنتركل حجم هو ضخ جزء من الدم اهو. يوم الحجم ده اللي يرجع كده برغم زياده الضغط في الفنتركل وفي الاورطه الضغط بيزيد من 80 يصل ل 120 لكن الحجم بيقل. حجم على المحور الافقي يقل اللي هو حجم الدم في الفنتركل نتيجه ان اندفاع جزء من الدم من الفنتركل الى الاورطه. يوم يكمل الكيرف يظل يضخ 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 الى ان ايه؟ في الماكسيمم ايجكشن وفي الريديوس ايجكشن عندي 110 اهو. الى ان يحصل ايه بقى؟ الى ان يكون الضغط الدم في الاورطه يبدا يصبح اعلى من ضغط الدم في الفنتركل عند اللي لحظه ال 110. يوم يقفل الاورتيك فالف ويظهر لي على طول الايه؟ يظهر الاورتيك والبلمونري يظهر السكند هارت ساوند. يظهر الايه؟ السكند هارت ساوند. تمام؟ طيب الاورطه والبلمونري لما بيسكروا في انهي فيز؟ بدايه الريلاكسيشن اسمها ايه؟ ايزومتريك ريلاكسيشن فيز. لازم نقول ايزومتريك ريلاكسيشن فيز. تمام؟ يسكروا في الايزومتريك ريلاكسيشن فيز اللي هو الاورتيك فالف والبلمونري فالف اهو. طب الاورتيك بريشر بقى الضغط في الاورطه المينيمم بريشر في الاورطه 80 اللي هو ضغط الدايستول اللي احنا لما بنقيس ضغط الدم في الاورطه يا بنات بيعادل ضغط الدم في البيج والمين ارتريز. يعني لما بيجي بقيس الضغط بقيسه في البريكيال ارتري مثلا فالضغط في البريكيال بيكون تقريبا هو نفس الضغط في الاورطه اللي هو الدايستول 80 والسيستول 120 اهو. يبقى الدايستول 80 والسيستول 120 ده الدايستوليك وده السيستوليك. والفرق بينهم اسمه ايه؟ لا الفرق بينهم بالس بريشر. البالس بريشر هو الفرق بين الدايستوليك اهو الدايستوليك والسيستوليك. انت قرات المين ارتيريال دي؟ المين ارتيريال بيساوي ايه بقى؟ بيساوي الدايستوليك بلس تلت البلس اللي هو 93 اهو. تلت الفرق المين ارتيريال بريشر. يبقى المين ارتيريال بريشر هو 93. تمام؟ طيب هنلاحظ ايه بقى؟ ان ادى في الارتيريال بالس كيرف اهو في دي اسنت اهو دي ديسنت دي ارتيريال بالس كيرف وهناخدها برضو بعد كده. السيستول 3 من 10 الدايستول 5 من 10 اهو. في اثناء الايجكشن
يرتفع ضغط الدم في الاورطه من 80 يصل ل 120، وبعدين النازله دي ثم طلع يسموها دايكروتيك نوتش. الدايكروتيك نوتش دي سببها ايه بقى؟ امتى او ايه اللي بيجعل الضغط ينخفض في الاورطه ثم يرتفع ثاني؟ ذكرناها مرتين في المحاضره. الله ينور عليكم. المومنت اللي هي الالاستيك ريكويل اوف ذا اورطه. الاستيك اول ما المومنتم او البلد يحاول الرجوع يعمل لي النزله، يحاول الرجوع يعمل النزله، الضغط هينخفض، يوم الاورطه عامل الاستيك ريكويل، يوم ايه يرتفع ثاني، يوم عامل لي دايكروتيك نوتش دي هناخدها برضو بعد شويه. طيب تشينجز في الاهو يبقى ascending اور انا بتقسم الى اللي طالع ده اثناء مين؟ دوت اهو ارتيريال بالس كيرف اهو، ده طلوع الضغط من 80 حتى وصوله ل 120. رابيد ايجكشن فيز اماونت اوف بلاد انتر اورطه اكثر من الكميه اللي بتغادر الاورطه، الاورتيك بريشر يرتفع حتى يصل الى 120. والديسندنج اور الكاتاكروتيك ليمب، ده الديسندنج ليمب ده جزء ايه؟ ده كده الديسندنج ليمب ده ادي جزء اهو، وبعدين دايكروتيك نوتش، وبعدين ايه دايكروتيك ليمب. الكاتاكروتيك يسموه ديسندنج اور كاتاكروتيك. كاتاكروتيك يعني انهدام يعني نزول. طيب السيستوليك اند دايستوليك بريشر، الدايستوليك بريشر كان 80 والسيستوليك بريشر 120، وعرفنا الفرق بينهم اللي هو الايه؟ هو اللي اهو تمام، عرفنا الفرق بينهم. سيستوليك دايستوليك بالس بريشر الفرق بينهم سيستول ناقص الدايستول 40. لو طب لو ان انكريز ان بالس بريشر كان انديكيت ا هاردنينج اوف ذا ارترز. ارترز ار بريشرز يعني ايه بقى؟ بقول لو زاد البلس بريشر ده مهم جدا يا بنات في المستقبل ايه؟ له دلاله خطيره جدا. المفروض الطبيعي النورمال من 120 ل 80. طب لو انت بتقيسي لي الضغط لقيت الضغط عندي 150 على 80، يبقى البلس بريشر كام؟ البلس بريشر هنا كام؟ ها؟ قول 70. الله ينور عليك. يبقى 150 طرح 80 70. ايه السبب؟ السيستول عالي. طب السيستول عالي ده بيدل على ايه؟ بيدل على ان الشخص ده اهو this person عنده اثيروسكلوروسس، تصلب في الشرايين. يبقى الناس الشيبه بعد سن ال 50 وال 60 وال 70 في الميل، وفي الفيميل بعد سن ال 60 او ال 55 اللي هو ستارت اوف مينوبوز يبدا يحصل عندهم تصلب في الشرايين. اثيروسكلوروزس ان يترسب الكوليسترول على الانر وول اوف ذا ارترز وتقل الالاستيستي اوف ذا ارترز، فتقل قدره الشريان على انه يحصل له الاستيستي حركه. فلما يتم ضخ الدم فيه السيستول يعلى مره لان الشريان ليس لديه القدره على الديستنسبيليتي، تمام؟ فالضغط السيستول يرتفع مره، لكن الدايستول ما يتغيرش. فيسموها ايه؟ هاردنينج في الارتيريال وول. الهاردنينج اوف ارتيريال وول هي اللوس اوف الاستيسيتي. المين كوز او السبب الرئيسي حقتها هو الاثيروسكلروزس which is common in male than female. وفي اسباب ثانيه تعمل لي زياده في البولس بريشر لان هنبقى ناخدها ان شاء الله قدام. طيب المين ارتيريال بريشر ذكرنا ليه؟ ذكرنا ان المين ارتيريال بريشر ودي شرحناها بالتفصيل. شرحنا المين ارتيريال بريشر تمام؟ اهو له قانونين. القانون الاولاني اللي ذكرناه قبل ذلك اللي هو الدايستوليك بلس تلت البلس بريشر، وفي قانون ثاني تلت السيستوليك زائد تلتين الدايستوليك. يعني الدايستوليك 80 والسيستوليك تلت ال 80 والسيستوليك 120 تلتهم ايه؟ تلتهم 40. 40 زائد 53 يطلع لي 93 اهو. 40 زائد 3 تلتين ال 80. لو قسمت ال 80 او ضربت ال 80 في 2 على 3 يطلع لك 50. 80 في 2 ب 160 على 3 53. يبقى دي قانونين مختلفين اقدر بيهم اعرف الايه؟ المين ارتيريال بريشر. طب المين ارتيريال بريشر ده فايدته ايه؟ هو الدرايفنج فورس فور بلاد فلو. يعني ايه الدرايفنج فورس؟ يعني ايه درايفنج فورس؟ يعني القوه اللي هتحرك الايه؟ سريان الدم. تمام؟ اللي هو القوه اللي هتحرك سريان الدم. فرق الضغط هنا والضغط هنا. مجموع ايه؟ فرق الضغط هنا مثلا، الضغط هنا مين ارتيريال بريشر هنا في البيج ارترز مثلا 100،
في الارتريولز مثلا 50 او 60، يبقى الضغط ينتقل من الارترز الى الارتريولز بفرق الضغط من 100 ل 60 او من 93 ل 60، يبقى في 30 يتحرك من الاعلى الى الاقل. طب الارتريولز الكابيلاريز، يبقى ده اللي هو القوه المحركه، بيسموها الدرايفنج فورس. تمام. بالمونري ارتري بريشر بقى التغير changes are similar to the aortic، يبقى ده الاورتيك اهو، ده الاورتيك اهو، مين ارتيريال بريشر، المين ارتيريال بريشر والايه اورتيك من 80 الى 120 سيستوليك، وهنا الايه الدايستوليك 80. تمام. الثلاثه ويفز للاتريال بريشر اللي ذكرناهم وشرحناه، الايه سببه مين؟ الله ينور عليك. والسي كسب ايه؟ كسب بلج. الاتريال كونتراكشن بيحصل في انهي فيز؟ اتريال كونتراكشن فيز اللي هي الدايستول، صح. والكسب بلج بيحصل في انهي فيز؟ ها الشاطره تقول من غير ما تبص في حاجه. كسب بلج ايزومتريك ايه؟ كونتراكشن فيز، ايزومتريك كونتراكشن فيز. طب والفي من اسمها فينس ريتيرن، الفي اللي هي الايه؟ فينس ريتيرن. الفينس ريتيرن في الايه؟ في الاتريال دايستول، وقبل ايه؟ قبل الاتريال سيستول، في نهايه الاتريال سيستول. طب الاكس ديسنت، في اكس ديسنت دي وفي الواي ديسنت. الاكس ديسنت دي سببها ايه؟ النزله دي سببها ايه؟ اللي بعد السي. الكسب كانت كده في الايزومتريك كونتراكشن، صح؟ وبعدين اللي هي تراي كسب دومايتر، ايه اللي حصل؟ ايه؟ فتحت مين؟ السيميليون الاورتك، لما فتح انتقل الدم من الفنتركل للاورت، فالكسبس اللي كانت عامله كده عمل ايه؟ نزل كده، فعمل لي اكس ديسنت، يعني نزول ضغط الدم في الاتريا، نزول ضغط الدم في الاتريا، تمام، بسبب اندفاع الدم من الفنتركل. طب الواي ديسنت اللي بعد اللي هي الفي، في الفي الواي ديسنت سببها ايه؟ الواي ديسنت دي ده فينس ريتيرن، ده فينس ريتيرن، يعني الدم اتجمع في الاتريا. الواي ديسنت معناها الضغط نزل في الاتريا. الضغط ينزل في الاتريا بسبب ايه؟ بسبب الاوبننج اوف دي، تمام. يبقى ايه اهو؟ 3 ابورد ديفليكشن اي والسي والفي، و2 داون وورد الاكس والواي، 3 الاي سي في ار ايكوال تو 1 كاردياك سايكل. 3 دول 1 كاردياك سايكل، 8 من 10 سكند. دي كله على بعضيه كده بيحصل في ايه؟ دوره كامله. ايه اتريال كونتراكشن زياده الاتريال بريشر، والسي كاسب بالجو as a result of bulging of AV valve into the بس ننتبه يا بدات، كاسب بالج الاي في فالف يحصل له كاسب بالج، كاسب بالج الاي في اللي هو الميترال والتراكاز. الاورطه والبلمونري ما بيحصل لهمش كاسب بالج، يحصل لهم لان هم اوريدي سيميليون. هناخد بالنا من الحته دي، بيبقوا عاملين ايه؟ سيميليونر، لما بيسكروا بيكونوا داون وورد كده. تمام. فانهي فيز؟ في الايزومتريك ريلاكسيشن فيز. الفي فينس ريتيرن، ودي بتاعت اهو اتريال بريشر جراديولي انكريز ديو تو انكونتينوس فينس ريتيرن. الاكس ديسنت اللي هي دي اهي ديسبليسمنت اوف اي في فالف ديورنج ريديوسد ايجكشن فيز، يبقى في اخر فيز لما الدم اندفع من الفنتركل للاورطه حصل اكس ديسنت. طب الواي ديسنت نقص الاتريال بريشر اثناء الريديوسد ديفيلنج فيز. ريديوسد ديفيلنج ايه؟ اللي هو الدم اللي كان فيه الاتريا نزل في الايه؟ نزل في الفنتركل. طب ليه ذكر ريديوس ديفيلنج ولا ما ذكرش ماكسيمم فيلنج؟ لان في نهايتها بيكون ستيل لسه الضغط عالي في الاتريا، في نهايتها يحصل الواي ديسنت، في نهايه ايه؟ في ريديوس ديفيلنج يحصل الواي ديسنت. سمري اوف ذا ايفنت دي طبعا ملخصه لازم نكون عارفين كويس قوي الاماكن اللي بيحصل فيها: 1 الفالفز كلوز او اوبن، 2 الهارت ساوندز وما يوافقها في الاي سي جي والتغيرات في البريشرز، الكلام ده كله مطلوب. كل ما ذكر في هذه المحاضره مطلوب من كيرفات وارقام والايه والعمليه الاهو. يبقى ده تاني مراجعه سريعه كده اهو. الاي في فالفز يعمل لي الفيرست هارت ساوند اللي هي مين؟ الاي في فالف الميترال والترايكاسبيد. والتكرار يعلم الشطار والاذكياء والعباقره، واحنا بنذاكر كده نقول معلومه مره تاني سمعها لودنك والايه ولنفسك كده، او ان ايه حتى تستقر في الايه؟ في الاذن، في البرين.
يبقى الكلوجر اوف ذا اي في فالف تحصل تعمل لي الفيرست هارت ساوند. ناخد بالنا بقى ان الفيرست هارت ساوند اسمه لب، والسكند هارت ساوند اسمه دب. فلما بيجي القلب ينقبض ايه؟ لبضب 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 لبضب. يبقى اللي انا هسمعه في الهارت ساوندز اهو. نعم. الاسكالتيشن ايه؟ ما هنقولها ولسه جاي سابقه زمن جاي اهو. تمام. يبقى ده الفيرست هارت ساوند. سكند. الثيرد كان سببه ايه بقى؟ اهو. ها كان سببه ايه؟ الثيرد هارت ساوند كان سببه ايه؟ ها والفورس الثيرد هارت ساوند بيحصل في انهي فيز؟ في الرابط فيلنج فيز بسبب اهتزاز الفنتريكولار وول. والفورث الاتريال كونتراكشن اللي هي بدايه الايه؟ اخر فيز في الدايستول. صح؟ الاتريال ايه كنت ولا العكس؟ هنراجعهم تاني وقت وهنشوف. طب الاي سي جي اهو. الاي سي جي البي كنا عارفينها اللي هي اللاترال ديبولاريزيشن البي. طب البي ار انترفال كانت بتمثل ايه؟ ها انتقال الامبلس من اول الاترال اس اي نود حتى وصولها الى الاي في باندل، يعني تعدي الاي في نود الفنتريكولار ديبولاريزيشن وصلنا للاي في باندل. وبعدين الحاجات المرتبطه البي ويف ريكوردد بيفور الاونست اوف الاتريال سيستول. البي ويف كيو ار اس كومبلكس قبل الفنتريكولار سيستول. الفنتريكولار سيستول بيبدا بمين؟ بالايزومتريك كونتراكشن فيه. التي ويف قبل الفنتريكولار دايستول. الايفنت تمام. الهارت ساوند اهو. السكالتيشن يوزنج الستيثوسكوب بس بسمعه بحاجتين. الهارت ساوند في الاي سي يو بسمعه بالفونوجرام في العياده بالستيثوسكوب بالسماعه. الفونوكارديوجرافي عباره عن جرافيك ريكوردنج الهارت ساوندز ده بيسمعوه في الايه في وحدات الاي سي يو. ات انفولف بيكينج التقاط الصوت وتسجيله على ايه؟ تمام. هذا فيرست هارت ساوند اند سكند هارت ار هيرد ويز ستيثوسكوب. يبقى هو اجابه على سؤالك دول بسمعهم. الثيرد والفورث ار ديتكتابل باي فونوكارديوجرام بسجلهم الفونوكارديوجرام. الاس 4 الفورث هارت از هيرد ان نورمال انديفيدوال ممكن ينسمع في النورمال انديفيدوال. الاس 3 is often heard about 1/3 of the way through the diastole in children and in many normal young individuals. يعني الاطفال الصغيرين ممكن اسمع فيهم الثيرد هارت ساوند. تمام. ممكن اسمع فيهم الايه الثيرد هارت ساوند. الاوسكالتيشن بقى سهله زي ما كنا بنقول كده في الاي سي جي ريكوردنج والفيكتورز اللي بحطها على الشيست من اول في 1 لفي 6 وفي 1 كنت بحطه في الفورس انتركوستال سبيس والثالث في في 2 في الفورس سبيس على الليفت سايد. دي بدل الفورس هتبقى السكند او من 2 ل 3. بس هتخيل ايه؟ الليفت فنتركل طالع منه مين؟ الاورطه. صح؟ بيضخ في الاورطه. يبقى الاورطه اسمعه في الرايت سايد. هناخد بالنا من الحته دي. لما احط السماعه هحط السماعه عند الرايت سكند ثيرد استرنال بوردر في الانتركوستال سبيس بين الثاني والثالث. الرايت سكند انتركوستال سبيس وممكن انزله 2 سم لتحت يبقى الثيرد انتركوستال سبيس عند الرايت سايد. ليه؟ لان الاورطه كده يا بنات الليفت فنتركل الشمال صحيح بس بضخ في الاورطه، فلما اسمعه في الاورطه اسمعه في الرايت سايد والبلمونري اسمعه العكس في الليفت سايد. يبقى الاورتيك كومبوننت دي للفيرست هارت ساوند بقى ولا للسكند هارت ساوند؟ سكند هارت ساوند. مش احنا قلنا الفيرست هارت ساوند اللي هو الكلوجر اوف اي في فالفز مايترال وتراكاسبت صح؟ والسكند هارت ساوند الكلوجر اوف سيمي ليونر فالفز الاورتيك والبلمونري. يبقى السكند هارت ساوند له 2 كومبوننت اورتيك وبلمونري. الاورتيك كومبوننت اسمعه في الرايت سكند انتركوستال سبيس عند الرايت ستيرنال بوردر. بالمونري اسمعه في الليفت سكند انتركوستال سبيس عند الليفت ستيرنال بوردر على جانبي الاسترنال. طيب فاضل عندي مين؟ مايترال وترايكاسبيد. مايترال 5 انتركوستال ميد كلافيكولار لاين.
اللي كان بيعادل مين لو تفتكروا؟ في ار ايه؟ في مين؟ في 4 في الاي سي جي. كنت بحط في 4 في الحته دي في الاي سي جي. طب التراي كاسبت كومبوننت احطه عند الليفت ستيرنال بوردر في الفيفث اهو، ليفت لور ستيرنال بوردر، ليفت لور ستيرنال. يبقى عندي السكند، يبقى البلمونري اريا دي بيسموها اورتيك اريا، ودي يسموها بالمونري اريا، ودي يسموها مايترال اريا، ودي يسموها تراي كاسبت اريا. معناها ايه يا بنات؟ انا لما بسمع الهارت ساوندز بسمعه في الاول كده، بسمعه لبضب لبضب، ما انتش عارفه اصلا كمان تفرقي بين الفيرست والسكند. بس بالمره في 2 في 10 في 20 في 30 في 100 تبداي تفرقي بين الفيرست والسكند، لبضب لبضب. ثم لما نحط السماعه عند الرايت ستيرنال بوردر اسمع اللب اللي هي الصوت الاول اضعف، والضب اللي هي الصوت الثاني اللي كانت مسؤوله عن ايه؟ كلوجر اوف اورتيك اند بالمونري اقوى. يبقى الاماكن دي معناها ان لو حصل في ابنورماليتي في الاورتيك فالف اسمعها هنا اوضح، واسمعها ايضا في الاماكن الاخرى بس هنا اوضح. ولو حصل في ابنورماليتي في البلمونري ارتري اسمعها هنا اوضح، بالمونري فالف، ولكن اسمعها ايضا في الاماكن الاخرى. الفيرست هارت ساوند الناتج من الميترال وتراي كاسبت كومبوننت اسمعهم في الفيفث سبيس اوضح. السكند هارت ساوند اسمعهم في السكند ثيرد انتركوستال سبيس اوضح. بلاحظ في صوت اقوى من الثاني شويه. ده بيساعدني في تشخيص، بيساعدني في تشخيص. يعني لو واحد عنده ميترال ريجيرج، اسمع الصوت مثلا اثناء الايه؟ الكونتراكشن، فاسمع المشكله في الميترال فالف، اقوم سامعه هنا اعلى، واسمعه عند منطقه الاورتيك عند الايه؟ اثناء الايجكشن، بس اسمعه هنا اعلى. اثناء السيستول اوف ذا هارت بس هنا اعلى. ليه؟ لان مشكله في الميترال فالف يسموها الميترال اريا. يبقى ده البلمونري اريا ذكرناه، والاورتيك والميترال والايه؟ والتراي كاسبت ليفت لور ستيرنال بورد. يبقى الاربعه دول كومبوننت دول مطلوب مني ان انا احفظهم صم. ادي اهو زي السماعات لما بيجي اسمعهم بحط ايه؟ سماعات في الاربعه السماعه بحركها في الاربعه سبيسز دول. ان جنرال بوث اهو شوف مكتوب ايه؟ الفيرست والسكند هارت كان بيرد ات اول ارياز. لان بعض طلاب بيظن خطا ان انا لو حطيت هنا اسمع الاورتيك في الاورتيك اريا يبقى هسمع الاورتيك ايه؟ كومبوننت اوف ذا سكند هارت ساوند اونلي. لا، ده انت بتسمع اللبضب ورا بعضيه. بس هي ميزتها في ايه؟ ميزتها ان هنا السكند هارت ساوند المفروض يكون اوضح، ولو كان في ابنورماليتي في الاورتيك فالف تظهر هنا اوضح. فانا بحرك السماعه بناء على ذلك. الهارت ساوندز، الفيرست هارت ساوند ذكرناه اهو، وده دي تجميع بقى. فايبريشن sudden closure of AV valve at the start of ventricular diastole. S1 is slightly prolonged اللي يسموها ضب. اللب الاولاني. انا ذكرت الهارت ساوند ايه؟ لبضب لبضب لبضب. لب الفيرست هارت ساوند، ضب السكند هارت ساوند. فلب دوت ايه؟ لب ده كان مين؟ ميترال وترايكاسبت كلوجر، صح؟ يبقى ياخد ديوريشن اعلى ولا اقل؟ اعلى. ميترال وترايكاسبت كلوجر اللي هو في نهايه الدايستول وبدايه السيستول يعني. برولونجد لو ساوند. لو ساوند الصوت يقسموه يا اما هاي بيتش ساوند يا لو بيتش ساوند زي ما هنشوف بعد وقت. الاس 1 ديوريشن 15 من 100 وفريكونسي 25 ل 45 هرتز. تمام، 25 ل 45 هرتز. لبضب اهو هنشوف كده تاني. اس 2 عرفنا كان سببه ايه؟ اس 2 اللي هو سكند هارت ساوند اورتيك وبلمونري كلوجر. فانهي فيز؟ ايزومتريك ايه؟ ريلاكسيشن فيز. ايزومتريك ريلاكسيشن فيز. تمام؟ اهو ذا كلوجر اوف ذا اورتيك اند بالمونري جاست افتر ذا اند اوف سيستول وبدايه الايه؟ طب الاس 2 هاي بيتش ضب. هاي بيتش يعني عشان تفهموا الكلام، صوت الرجال خشن شويه صح؟ يسموه لو بيتش ساوند. صوت الفيميل ناعم شويه يسموه هاي بيتش ساوند.
صوت حاد. بصوت الفيميل بيكون ايه؟ هاي بيتشد ساوند. صوت الرجال لو بيتشد ساوند، صوت الخشب. فالصوت السكند هارت ساوند ده هاي بيتشد ساوند. الفيرست هارت ساوند لو بيتشد ساوند. وده 12 من 100. طيب اهو الفريكونسي كام؟ كلما زاد التردد الفريكونسي كلما اصبح هاي بيتشد. واللي فات كان من 30 ل 45، ده الماكسيم. 25 ل 45 ماكسيموم. ده على طول ايه؟ ها كم؟ 50. ده 50 اللي هو الايه؟ التون بتاعه او البيتش. يبقى ده الفيرست هارت ساوند، وده السكند هارت ساوند اهو. وده كلوجر اوف فيرست هارت ساوند. الفيرست هارت ساوند كان ايه؟ كلوجر اوف اي في فالفز، صح؟ وكان السكند هارت ساوند الكلوجر اوف اورتيك اند بالمونري فالفز. اورتيك اند بالمونري فالفز. This sound too is loud and sharp when the diastolic pressure in the aorta or pulmonary artery is elevated, causing the respective valves to shut down. يبقى ده بيحدث نتيجة إن الضغط في الأورطة والبلمونري يكون أعلى من الضغط في الفنتري. في حاجة اسمها الفسيولوجيكال سبليتنج. أنا لما باجي بتشوفوا الدكاترة لما بيجوا أثناء الفحص كده يكشف على المريض يقول له خد نفس، يقوم عامل دي يسموها ديب انسبيريشن. لو خدت نفس عميق ديب انسبيريشن انهاليشن اوف بريث يحصل سبليتنج للسكند هارت ساوند. هذا الاس 1 والاس 2. اس 1 في الانسبيريشن ما يحصلوش حاجه، الاس 2 يحصل سبليتنج، فاسمع السكند هارت ساوند كانه صوتين ورا بعض. فاسمعه ازاي بقى؟ بدل اللب ضب ده الطبيعي اسمعه لب ضب لب ضب لب ضب. سبليتنج اوف ذا سكند هارت ساوند. ليه؟ ايه اللي حصل اثناء الديب انسبيريشن؟ النفس العميق ده بيزود الفينس ريتيرن، فيزود الدم اللي رايح للاتريا، فيزود الدم اللي نازل للفنتركل، فالفنتركل ياخد فتره طويله لما يملى، اللي هو سبيشال الرايت فنتركل، تمام؟ ياخد فتره طويله، فيتاخر الكلوجر للبلمونري عن الاورتيك، لان الفينس ريتيرن في الرايت سايد اوف ذا هارت، فالكلوجر اوف ذا بالمونري يتاخر عن الاورتيك فالف، فينفصل الاورتيك من البلمونري كومبوننت. الانفصال اللي هو ملي سكند ده يتسمع، يحصل له يسموها نورمال سبليتنج اوف ذا سكند هارت ساوند. تمام؟ اهو ماشي. طيب ده في الانسبيريشن، ده الاس 2 اهو. عشان كده عمل ايه؟ ده لب ده ضب، لب ده ضب. تمام يا بنات؟ عشان لما تسمعوها which is normal. خد يا ابني نفس عميق. هذا كله ربنا يحفظكم يا رب كلكم ان شاء الله خلال سنوات معدوده تشتغلوا دكاتره، والسماعات شيء اساسي. نيجي نسمع الدكتور الشاطر يعرف الابنورمال هارت ساوند من النورمال ويعرف يشخص. تمام؟ طيب امتى يكون ابنورمال؟ لو كان السبليتنج ده زياده عن اللزوم، يحصل وايد سبليتنج اوف ذا سكند هارت. A split in second heart sound during inspiration may become wider and the split may also be seen during expiration if ايه بقى؟ لو احنا قلنا ان البلمونري يتاخر عن الاورطه، طب لو تاخر اكثر يبقى المفروض يتاخر قليلا. لو تاخر مره، ايه اللي اخره مره؟ الفينس ريتيرن؟ لا، اللي اخره ان الامبلس اللي واصله للرايت فنتركل تصل متاخره في حاله الرايت باندل برانش بلوك او there is a delay in closure of the pulmonary valve as would be seen in right bundle branch block. يعني ايه right bundle branch block؟ يعني البندل برانش اللي راح للرايت فنتركل حصل فيها بلوك، فالامبلس اللي واصله فيها اللي ماشيه فيها ماشيه متاخره. بلوك يعني ايه؟ مش هتوصل، فالرايت فنتركل يحصل له ديبولاريزيشن من الامبلس اللي كانت للراحل للليفت فنتركل، فتصل له متاخره جدا، فيكون يحصل وايد سبليتنج. البلمونري فالف ياخد مره فتره لما يسكر بعد الاورتيك فالف، فتسمع واضحه جدا، يسموها وايد سبليتنج اوف ذا سكند هارت ساوند. وايه كمان؟ اداه في الانسبيريشن لب ضب، وفي الاكسبيريشن هنسمع ايه بقى اهو؟ there is a delay in closing of the pulmonary valve. هنلاحظ ايه؟ هنلاحظ في الاكسبيريشن والانسبيريشن ايه اللي حصل بقى؟ نشوف كده. The aortic valve closes هنا there is a delay او closes
earlier than the normal. الاورتيك فالف يبقى في عده حالات. الحاله الاولى ان البندل برانش بلوك، رايت بندل برانش بلوك ديو تو ديلي في الرايت فنتريكولار ديبولاريزيشن اند كونتراكشن. في الرايت فنتريكولار ديبولاريزيشن وكونتراكشن. حطيت لنا هنا ايه؟ كل واحده الكومبوننت بتاعته. الفيرست هارت ساوند الكومبوننت مايترال وترايكاست. سكند هارت ساوند الاورتيك والبالمونر. هنا الاكسبيريشن مش سبليت. هنا في الانسبيريشن نورمالي المفروض ايه يحصل؟ ايه اهو ايه اللي يحصل؟ اورتيك وبالمونر. طيب وبعدين حصل ايه؟ ده وايد الاورتيك بالمونري، اورتيك بالمونري. نشوف ايه بقى؟ الاورتيك valve closes earlier than the normal. This is seen with either mitral regurg or ventricular septal defect. امتى الاورتيك فالف يسكر بدري مره؟ يسكر بدري مره لو كميه الدم اللي خارجه من الفنتركل، من الليفت فنتركل قليله، صح؟ عن طريق الاورطه. طب ايه الحاله اللي يكون فيها كميه الدم اللي هتطلع من الليفت فنتركل عن طريق الاورطه قليله؟ اللي الميترال يفتح، يكون التسكير بتاعه يفوت لاعلى، يحصل ميترال ريجير، جزء من الاستروك فوليوم يطلع مره اخرى في الطريق المعاكس الى الليفت اتريا بسبب الميترال ريجيرج. الميترال ريجيرج ده بيكون خلل في الصمام الميترالي، بيسموه ايه؟ يفوت، ينسم. المفروض لما الفنتركل ينقبض الميترال ما ينسم، خلاص سكر، ما ينسم البلد الاعلى. تمام؟ ميترال ريجيرج فتح الاعلى، يقوم جزء من الاستروك فوليوم يطلع. فالاورتيك فالف كميه الدم اللي طالعه فيه بدل ما هي 70 تصبح 60 50 قليله، فيسكر بدري الاورتيك فالف. او في اس دي. الفي اس دي فنتريكولار سيبتال ديفكت، ان بيكون في فتحه موجوده بين الليفت فنتركل والرايت فنتركل. نورمالي ذس اوبننج ات ديفلوبمنتال ايج، المفروض تسكر في الايه؟ الانتراوتراين لاين. لو ظلت مفتوحه بين البوث فنتركلز ventricular septal defect which is rare and which may be caused by drug induced، زي بعض الامهات اللي بتستخدم ادويه في اللاست ترايمستر without medical supervision. تمام؟ ممكن يحصل abnormalities في الكاردياك ديفلوبمنت، فيسموها ventricular septal defect، فتحه ستيل موجوده بين البوث فنتركلز. يوم جزء من الفنتريكولار اثناء الكونتراكشن جزء يتسرب للرايت فنتركل. الجزء اللي هيتسرب للرايت فنتركل ده يخلي الاورتيك فالف يسكر بدري. يسكر ايه بدري؟ نشوف كده. ده الفيرست هارت ساوند اهو. طب والسكند في الاكسبيريشن هنشوف ايه بقى؟ نرى سبليتنج في الاكسبيريشن كمان. يبقى المفروض نورمالي نو سبليتنج ات اكسبيريشن. لا، ده احنا هنشوف سبليتنج اورطه وبعد بالمونري في السكند هارت ساوند. ليه شفنا سبليتنج هنا؟ لان الاورطه سكر بدري مره عن الطبيعي. المفروض يسكر هنا، سكر هنا، او المفروض يسكر مع البلمونري. تمام؟ في الاكسبيريشن لا، سكر بدري لان كميه الدم اللي طالعه من الفنتركل اقل، فسكر بدري، فيحصل سبليتنج اوف ذا سكند هارت ساوند ات اكسبيريشن which is not normal. النورمال there is no splitting at expiration. طب في الانسبيريشن، المفروض الاورطه ايه؟ اصلا بسكر ايه؟ قبل البلمونري، صح؟ يوم الاثنين يحصل لهم فيوجن، الاورطه والبلمونري. الاورطه يسكر تو ايرلي في الانسبيريشن، تو ايرلي يحصل له وايد سبليت، يبقى سبليتنج في الاكسبيريشن وايد سبليتنج في الانسبيريشن. ماركت سبليتنج. السبليتنج في الاكسبيريشن is not normal، والوايد سبليتنج في الانسبيريشن is not normal. المفروض في سبليت بس مش وايد، is not normal. يبقى سببهم ايه؟ واحده من اثنين، اما الامبلس بتصل للرايت فنتركل متاخره فيتاخر جدا في الكونتراكشن، يقوم ياخر البلمونري كومبون، او الاورطه اورتيك فالف يسكر بدري. ايه اللي يخليه يسكر بدري او ايه السبب؟ السبب ان كميه الدم التي تخرج من الفنتركل ليفت فنتركل اثناء الايجكشن اقل من الطبيعي. في اي الحالات؟ في حالتين: لو الميترال فالف
ريجيرج، جزء من الدم يطلع للاتريوم فالستروك فوليوم يصبح اقل من الطبيعي، او الفي اس دي ثقب ما بين التو فنتركلز فجزء من الستروك فوليوم يدخل على الرايت فنتركل فيكون كميه الستروك فوليوم اقل من الطبيعي. يحصل له حاجتين، اسمع له سبليتنج في الاكسبيريشن واسمع وايد سبليتنج في في الانسبيريشن. نعم. ايه؟ ما ايه؟ الاستينوزس يعني؟ اي استينوزس لاي فالف؟ ويتش فالف؟ الاورطه؟ الميترال فالف يحصل له ايه بقى؟ يعمل ايه؟ ما يعملش الحاله دي، هيعمل عكسها. هنشوف جاي في المستقبل جاي. البارادوكسيكال سبليتنج. ايه البارادوكسيكال سبليتنج ده؟ بارادوكسيكال سبليتنج يعني سبليتنج معكوس. الطبيعي كان ايه؟ اسمع السبليتنج في الانسبيريشن فقط، وان الاورطه يكون قبل البلمونري، ده اسمه سبليتنج، نورمال سبليتنج، صح؟ البارادوكسيكال سبليتنج بقى اللي بيحصل، شوفوا البلمونري اوبا يجي قبل الاورطه، واسمعه في الايه؟ في الاكسبيريشن. طب في الانسبيريشن في الانسبيريشن اللي يحصل نتيجه ان الاورطه المفروض الاورطه قبل البلمونري في الانسبيريشن، ولما باخد نفس عميق يظهر ان الاورطه قبل البلمونري، صح؟ لو بارادوكسيكال سبليتنج فالبلمونري يجي بدري، يحصل بدري، يقوم يحصل مع الاورطه، لان الاورطه هو اللي تقدم، الاورطه اتاخر، هو اللي ايه؟ اتاخر. فالحاله دي المفروض الطبيعي ان الاورطه اصلا متقدم عن البلمونري. البارادوكسيكال سبليتنج يبقى في الاكسبيريشن يتقدم البلمونري على الاورتيك كومبوننت، تمام؟ في الاكسبيريشن which is not normal. وفي الانسبيريشن المفروض الشخص الطبيعي اسمع الاورطه قبل البلمونري، لا مش هسمعه. ليه؟ لان الاورطه هنا تاخر، فلما تاخر حصل له فيوجن مع البلمونري، فاسمعهم ات ذا سيم تايم. يبقى يختفي السبليتنج في الانسبيريشن ويحصل في الاكسبيريشن. ايه السبب بقى اللي يقدم البلمونري ويأخر الاورطه؟ اهو reversed paradoxical splitting of the second heart cell is typically heard during expiration، سمع with the pulmonary valve closing before الاورطه، no splitting اثناء الانسبيريشن. ليه يا عم؟ لان البلمونري فالف closing earlier، والطبيعي ان الاورطه بيسكر earlier، فالبلمونري فالف لحقوا، رجع معاه اهو، تمام؟ فسكروا مع بعض. كوزد باي اهو، بدل دي كرايت باندل دي ليفت باندل برانش بلوك. يبقى دي كانت ايه؟ رايت باندل برانش بلوك، كانت بتاخر الامبلس اللي وصل للرايت فنتركل، فالرايت فنتركل يضخ متاخر، فالبلمونري فالف يسكر متاخر. الليفت باندل بقى الامبلس واصله متاخر للليفت فنتركل، فالليفت فنتركل يتاخر في الكونتراكشن فيضخ متاخر، فالاورتيك فالف ايه؟ يتاخر عن البلمونري، يتاخر عن اهو، اقوم اسبعه في الاكسبيري، في الانسبيريشن يحصلوا مع بعض في الرأي في الليفت باند بريشر. ومين كمان هنا اهو اللي انت ذكرتيه قلت لك في اللي جاي العكس، الاورتيك ستينوزس اهو. في حاله الاورتيك ستينوزس ضيق الصمام الاورط، لما بيجي الفنتركل يضخ دم ويكون الاورطه ضيق، الاورتيك فالف ضيق، يقوم ياخد مده طويله يضخ الدم، ياخد مده طويله يجي يضخ الدم. مثلا اجي اسمع الصوت، اسمع ايه؟ المفروض لب سيستول واللب دايستول، تمام؟ هو اسمعها لب دب لب دب لب دب لب دب، يسموه ايجكشن سيستوليك ميرمر. الميرمر الابنورمال ساوند ده سمعته بسبب ان الاورطه ضيق، تمام؟ فوهو بيضخ الدم الاورطه بيعاكس ضخ الدم، فاسمع الابنورمال ساوند اثناء الضخ، فياخد وقت طويل. بدل ما يضخ 70 مللي دولت في مثلا 4% سكند، ياخد مده اطول 5% 6% سكند، وهكذا. يبقى اورتيك ستينوزس. وفي حاله السيفير هايبرتنشن، ليه السيفير هايبرتنشن؟ السيفير هايبرتنشن معانا ضغط دم اعلى، الدايستول اعلى من 114 115 يعني الدايستول النورمال كام؟ من ايه؟ الدايستول النورمال كام؟
برافو عليك شاطر. ما يزيدش عن 90 وما يقلش عن 60. من 90 ل 104 من 90 لغايه 104 يسموه مايلد هايبرتنشن. من 104 ل 114 مودرن. فوق ال 114 115 سيفير هايبرتنشن. السيفير هايبرتنشن ده مشكلته في ايه؟ بيرفع الضغط في الاورطه، فبيكون في مقاومه في الاورطه. المفروض لو ذكرنا معلومه في اول المحاضره ان لما الفنتريكولار بريشر يكون اعلى من الاورتيك بريشر ولو بواحد، الاورتيك بريشر كان 80، الفنتريكولار بريشر 81، يبدا يضخ الدم. طب لو كان الاورتيك بريشر عالي اعلى 100 او 14 او 115، يقوم الفنتركل يحاول يضخ، يجد امامه مقاومه. صح؟ مقاومه الضغط في الاورطه، ضغط عالي في الاورطه. الضغط اللي في الاورطه اللي بيقاوم ده ياخر الايجكشن، ياخر الكلوز اهو سيفير هايبرتنشن. وليفت سايد كونجستيف هارت فيلير. ايه الليفت سايد هارت فيلير ده؟ ها؟ ان الليفت سايد اوف ذا هارت سبيشال ليفت فنتريكل اصبح غير قادر على انه يجكت البلد، في ضعف في الفنتريكولار ماسل كونتراكشن، فياخد وقت طويل في الضخ، يسموه ليفت فنتريكولار كونجستيف هارت فيلير. هتاخدوه ان شاء الله في انواع الهارت فيلير جدا. يعمل لي ايه؟ وايد سبليتنج او ريفرس سبليتنج اوف ذا سكند هارت. والحاله الثالثه early onset of right ventricular systole يسموه وولف باركنسون وايت سندروم. ايه الايرلي اونست؟ ايه الولف باركنسون وايت سندروم ده؟ انتقال الاشاره الكهربائيه بينتقل من الاس اي نود للاي في نود، صح؟ ومن الاي في نود للاي في باند، ده الطريق الطبيعي. يبقى بيصل الى الفنتريكل عن طريق مين؟ اس اي في نود، وبعدين اس اي نود، ثم الاي في نود، ثم الاي في باندل، ثم رايت باندل وليفت باندل برانش حتى. طب لو في وصله مباشره من الليفت من الاتريوم للفنتركل، ايه اللي يحصل؟ اهو لو في وصله مباشره من الاتريوم توصل مباشر على الرايت فنتركل، ايه اللي يحصل يا بنات؟ الكونتراكشن للرايت فنتركل يحصل ايه؟ بدري مره، لان وصلت كهرباء مباشره. الكونديشن دي ابنورمال كوندكتنج نيرف فايبر، يسموها وولف باركنسون وايت سندروم. دول الشخصين اللي اكتشفوا الحاله اناتومي، 2 اناتوميست وصفوها وريبورتد وذكروا. الاس 3 بقى اهو كنت برضو بتسالي عليه اهو. heard about 1/3 of the way through the stole in children many normal. الاس 3 كان سببه ايه؟ اهو period of rapid filling phase اللي احنا كما ذكرنا، صح؟ يبقى الرابid filling phase اللي هو نزول الدم المفاجئ من الاتريا للفنتركل، فيهتز الفنتركل وول يعمل لي الثيرد هارت ساوند. ممكن اسمعه، ممكن في التشيلدرن اكتر والشباب الصغيرين 14 سنه 13 سنه. تمام؟ It is probably due to vibrations. اهتزازات في الفنتريكولار، والنتيجه ايه؟ السادن رش اوف بلاد، نزول الدم فجاه من الاتريا الى الفنتريكل. سوفت لو بيتش ساوند وديوريشن 5 سكند، وبيستهر ات ذا ماترال اريا. احسن مكان يتسمع فيه فين؟ في الماترال. ليه؟ لانه نزول دم مفاجئ من الاتريا للفنتريكل، فاسمعه اكتر في الماترال اريا. الفورث هارت ساوند كان سببه مين؟ اتريال كونتراكشن، وبيحصل في الاتريال كونتراكشن فيز، صح؟ due to atrial contraction recording during atrial systole not audible is not. الفورث هارت ساوند not audible، ما تسمعش، لكن بتسجل بالفونوكارديوجرام. الفونوكارديوجرام ده جهاز كده بيسجل ايه؟ دقه الصوت يعني، وبيرسمه. heard in elderly how best heard at mitral area. Any question يا بنات؟ Any question? Thank you.